وكل ليلة بتخسره. خف شوي. لازم نخسر. احكي معه. احكي معه. احكي. بحكي معه بس خف علي. الو، اهلين. هلا، انا بالبيت. Sorry بس بس الظروف صعبة شوي. Okay، مسافة الطريق. Bye. بديش جميلتك. وين؟ وش شغلك؟ يلا يابا قوم، العشاء جهز. يابا يلا جدو قوم، إذا ما تعشيت معنا ما بتعشى. شكرا يابا. بتنفس بس نبضه ضعيف. يابا يابا اركض جيب التليفون. يعطيك العافية. وين أوصلك؟ روح وأنا بدلك. احكي لي بس، أنا بعرف العقبة بالشبر، وإذا بدك برجع لك. بخاف أطول بالسهرة؟ لو لوجه الصبح، محسوبك أول واحد بيصحى بالعقبة وآخر واحد بينام. تفضل هي كرتي، احكي معي بأي وقت. طيب. أنا بالخدمة. طيب طيب شكرا، روح. خير يا دكتور، طمني. ما في شيء خطير، ضربة شمس، بس لازم مراقبة 24 ساعة. طيب بنقدر نفوت نشوفه؟ ما في مشكلة، بس ما تطول عليه. شكرا. امسك، عصام ما يعرف، ما بتهون علي، بحب أشوفك كل ليلة. إذا ربحت نص الأرباح إلي. إذا خسرت. يا هشام وينك؟ بندا يا بندا. بتينا بدونك يا هشام. معك مصاري؟ معي، يلا. Okay قدامك. سلامتك سلامتك يابا. سلامتك يا جدو. الله يسلمكم. هو أنا شو مالي؟ شو حكى الدكتور؟ ولا إشي يا حبيبي، أنت بخير، بس ضربة شمس. الحمد لله، هاي متعودين عليها. روحيني يا أبو.